رمضان اجانا، يا هلا والف هلا بشهر الخير والبركة. ويا جيت رمضان فتحنا بيت الهدايا، وبهذا رمضان راح نقدم لكم هدايا مليانة فرح وضحك ومفاجآت. بيت الهدايا يقدم لكم مئات الالاف من الدنانير. ولا تنسون همنا ببيت الهدايا عندنا ذهب ذهب ذهب. بعد باقي بالليلة الأخيرة من 30 ليلة عندنا لكم سيارة، يعني سيارة آخر موديل 0 كيلومتر نهديها لكم. عليكم بس ترسلون رسالة SMS فارغة على الأرقام التالية: زين 3906، وهم على كورك 2241، وهمينا على آسياسيل 4406. ها بعد ما خلصنا، زوروا صفحتنا على الفيسبوك واختاروا الجواب الصح وكونوا من الرابحين ويانا. ويا بيت الهدايا انت الرابح.